صباح الفل عليكم مطعم شويه سمك. النهارده بقى يا جماعه جايين نتكلم على ايه؟ على تعبان البحر. بص عامل ازاي؟ التعبان ده في ناس كتير منكم ما جربوش ونفسهم يجربوه بس خايفين. انا عايز اقول لكم على شويه معلومات. اول حاجه التعبان ده مش سام خالص. تاني معلومه، التعبان ده الحاجه يمكن الوحيده اللي الميه العذبه فيها احلى من الميه المالحه. يعني تعبان النيل الاخضر بص بيبقى لونه اخضر احلى من التعبان بتاع البحر. معلومه مهمه عشان تعرفها، التعبان ده بيبقى دسم جدا، يعني مليان دهون. انا دايما بقول ان اللي ما جربش التعبان ده وعايز يعرف هو هيحبه ولا لا، لو انت بتحب اللحمه الضاني السمينه غالبا هتحب ده. انا بسميه الضاني بتاع البحر، ده اللحمه الضاني بتاع البحر. هنسلخه وهوريكم طريقه سلخه اسمها طريقه باب الشقه. يلا نشوفها. دلوقتي يا جماعه اهو سلخناه ونضفناه من جوه. بص كده المنظر، هنا بيبقى فيه زي عرق دم كده، شلناه بننضف وادي فتحنا بطنه. وتعالوا بقى نقطعه ونشوف هنعمله ايه. اول حاجه طبعا الراس اهي مش محتاجينها خلاص في حاجه، شكرا تمام. بص بقى بيبقى عامل شبه العكاوي كده، تقطعه اكنك بتقطع عكاوي بالظبط، زي بالظبط العكاوي بتاعت الجزار اهو كده. بص عامل ازاي؟ قشطه من جوه. ممكن بقى ناخده احنا عملناه طاجن المره اللي فاتت، ممكن المره دي كده ايه نطلع منه العظم تمام، ونعمله ايه على الرز. بص عامله زي العمود الفقري، مش شبه بتاعت السمك، تحسها عظم تمام. بنفليه خالص من الشوك اللي فيها، نفليه ازاي هوريكم. نمسك الجزله كده ونمشي بقى كده مع العمود الفقري لحد ما نوصل كده، نروح قلبينها كده ونروح من الناحيه الثانيه ماشيين كده. بعدين نروح عاملينها كده، ادي بقت مفليه ونقطعها بقى حتت. بصوا يا جماعه عامل زي العكاوي، بص كوارع عكاوي، بصوا من ابيض زي من جوه قشطه.